فحوصات طبية معززة في المطارات وتشديد على تدابير الوقاية مثل ما هو الحال هنا في شنغهاي، حيث توزع الأقنعة من أجل ضمان سلامة أكثر للمسافرين ومحاولة الحد من انتشار فيروس الكورونا، خاصة بالتزامن مع اقتراب مراسم احتفال رأس السنة الصينية الجديدة. بالطبع أنا قلق، وقد ينتشر الفيروس بشكل مفاجئ. مسقط رأسي قريب من المكان الذي انتشر فيه الفيروس، لذلك أقوم بشكل مستمر بمشاركة الكثير من التدابير الوقائية مع والدي وزملائي. بعد مضي أكثر من شهر من ظهوره في سوق في ووهان وسط الصين، أضحى هذا الفيروس يثير المخاوف، خاصة أنه انتشر في العديد من المدن الرئيسية في الصين بما فيها بكين وشنغهاي واليابان وكوريا الجنوبية وتايلاند. وما يزيد من المخاوف أكثر اشتباه هذا الفيروس بفيروس السارس الفتاك الذي ظهر في الصين في بداية العام 2000. المركز الصحي لمقاطعة ووهان يقوم ببذل كل السبل من أجل السيطرة على تفشي فيروس كورونا الجديد. من جهة أخرى، أعلنت السلطات في أستراليا عن فرض حجر على رجل في منزله بعدما ظهرت عليه عوارض وباء يشبه المتلازمة التنفسية الحادة سارس، خبر أثار الذعر في مطارات البلاد وخاصة في سيدني، حيث عززت الإجراءات الاحترازية تحسبا لانتشار هذا الوباء.